مرحبا الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو شويه مع هاد الحراره؟ اليوم جيت بالقنيطره وانتوما لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ لبست القندوره باسكو فريمون صاد لو سول تروك فريمون ليجي اللي نصبروا به في الحراره هو القناضر. فريمون الحمد لله حنا عندنا القندوره المغربيه دابا كيلبسوها الناس كاملين في المغرب عرب، مي بون ان توكا انا بالنسبه ليا مغربيه. ان توكا عندنا هذا اللباس هذا في الصيف الحمد لله كينفعنا، مهوي كنتبردوا به. لا دوزيام غيزون علاش لبست القندوره هو انني كنصور واحد تيك توك. دابا ندير لكم لا فيديو ديال تيك توك في لافان ديال الفيديو باش تضحكوا شويش. Et du coup, maintenant, après cette intro qui n'a rien à voir avec le sujet, commençons notre nouvelle vidéo ديال هاد النهار. لا فيديو ديال هاد النهار غادي ندوي لكم على لي برودوي تيرميني لي سيملت. انا هذه كانت واحد لا روبريك فاش بديت كنتفرج في يوتيوبرز من 2014 فاش بديت كنتبع لي يوتيوبرز. كانت لا سيكونس بريفيري ديالي parmi les séquences préférées هي الميك اب توتوريال. على ليبوك سيتي على مود. دونك لي يوتيوبرز كانوا كيمشيو كيشريو لي برودوي ديالهم. كاينين اللي فريمون زيتي سيريوز كيعطيو لافي ديالهم اون توت سانسيريتي. كاين شي يعني سا تيفيت دي فوا انك تمشي تضيع فلوسك في شي برودوي الا قال لك انه ما ينصحش به، وإلا كان شي برودوي اللي مزيان كتمشي تجربو نتا بوغ افوار تا بروبر ايدي. دونك فوالا سون بلو تاردي انا جمعت واحد لي برودوي بزاف باش ندير لي فيديو باش ما نبينكمش ان برودوي ولا دو. جو فولي فير اون فيديو ان بو غلوبال. Il y a un peu de tout, du parfum, du soin, il y a de tout. باش نقول لكم الراي ديالي انا بيرسونيل في هاد لي برودوي اللي شريتهم انا فلوسي، يعني ما كاين سانز اوكين انفلونس. نقول لكم الراي ديالي على حساب لي كونديسيون اللي استعملتهم انا. دونك دوكو نتوما تقدر تفيدكم الا بغيتو تشريو هاد لي برودوي. دونك هاد المره بور دو بون ليتس ستارت. دونك لي برودوي اللي خديت هما هادو جمعتهم هنا في لو كارطون. غادي نبدا ندوي لكم عليهم واحد بواحد. دونك بور فير سامبل غندوب لو كور. لو كور غندير لكم بلي جيل دوش اللي استعملت ونقول لكم الراي ديالي. دونك اول جيل دوش غنوريكم هو هذا ديال لا مارك باليا ديال دي ام. دي ام سي دي ماغازان المون بحال الشكل ديال ليدل ديالنا اللي كيكونوا ان بو ديسكاونت. ما كاينينش عندنا في فرنسا. تقول لي انت فرنسا وعندك برودوي المون تو سامبلومون. كنت مشيت عند خويا لستراسبورغ وهو ساكن في الحدود مع الالمان. مشينا لواحد دي ام اللي كان عندهم وخديت تماك با مال دو جيل دوش اي دو ماكياج. دونك دوكو فوالا هذا والله ما نكذب عليكم البري ديالو ما بقيتش عاقله، مي ماشي حاجه اللي ما كدوش هذيك 2 اورو ماكسيموم تكون 3 اورو. anyway هذا بلاك سيكريت سي الا فاني. يعني باش نقول لكم الريحه ديالو خيال، فريمون خيال، لان كتحس براسك بحال راه كتاكل لا غلاس لا فاني اون فا دير. فريمون سي دو كونسونطري دو فاني، يعني اللي كتعجبو لا فاني فريمون بارفي. الكونتيتي ديالو كمان با مال 300 مليلتر واخا القناع ما كيبانش فيها. كنت خديت هذا وخديت واحد اللي باقي ما ساليتوش، دابا نهضر لكم عليهم ان شاء الله في برودوي تيرميني اخرى. وهذا دونك فاني اند اورغان سي اون بلوس سي بيو، دونك اورغانيك سي بيو. فوالا هذا انا بور موا سي جو راشيت او با ابسولومون جو راشيت. انا عندي بنتي الصغيره هي اللي كتعجبها لافاني دونك خديتو على ودها، مي سيتي ترو بون، جي با ريغريتي بور اوتون. جو راشيت ان شاء الله الا كتب اليوم مشيت عاوتاني عند خويا لستراسبورغ غادي ندوز عاوتاني ونتقدا شي حويجات من تما باسكو فريمون رخاص على لي بري اللي عندنا حنايا هنا في فرنسا. دوزيام برودوي بور لو كور هو هذا الكوماج هذا ديال لا مارك لوفيا. هذا سي في 100% اكسفوليون ناتوريل مصايب بالويل دارغان زيت ارغان. والريحه ديالو ما عاديش بزاف الارغان، كتجيني بحال فيها ريحه سيتروني. دونك هذا الكوماج هذا مصايب بزيت ارغان وبالقشور ديال ليمون ديال التشين بالوجديه. دونك فريمون ريحته زوينه. لافونتاج هو انه يفي كوماج ويل هيدراتونت و جيل دوش.
يعني سي كوم اون huile لافونت كديري ما تحتاجش ديري جل دوش معاه كديري سا غوم اون ميم طون كيدير تقشير وكيرطب فريمون لو كور يعني ما تحتاجش تخرج من الحمام ودير كريم هيدراتونت ولا لي بور لو كور ديريكت كتخرج فريمون لا بو هيدراتي نيكل فوالا هذا نعاود نشري ولا لا بيان سور فا موا جو لو كونساي بيان سور سي ان تري تري بون برودوي. troisième جيل دوش هو هذا ديال اديداس ديال شاور جيل فرويتي رايتن هذا سي او فروي لا كولور ديالو كانت في الغوز صراحه انا ما مشيت شريته سي باسكو ما ايتي اوفير فواحد لو كوفري مع البارفان ديالو ولا تروس سون بلوس فوالا جو دير ريحه زوينه مي باش نقول لكم نعاود نمشي نشريه نو ابسولومون با ça m'a pas laissé c'est un gel douche basique quoi الريحه ديالو زوينه سون بلوس هذا انا pour moi c'est pas flop mais sans plus هادشي اللي غنقول. الكاتريام ماشي جيل دوش ولكن موس بور لو كور هو هذا اللي خديته من ليدل. اش غنقول لكم برازيليان بريز فريمون كان باش نديرو فريمون ديجا لا موس رطبه كحس بس بحال كتشوتي تاع لا كريم شونتي لو كور ميم با اون موس فريمون سي دو والريحه ديالها سي اون اكسبلوزيون ديال لي فروي اكزوتيك كتحس براسك فريمون بحال كما قالوا في البرازيل كتحس فريمون الريحه فريش وفريمون هذا البري ديالو كانت يمكن اديسيون ليميتي حيت مشيت ما عاودش رجعت شفتو كنت شفتو تالمو عجبني رجعت مره ثانيه خديت منه ان دوزيام ان شاء الله اللي غيكون في الكيفو واحد كما قلت لكم ديما واحد ليك واحد اللي يزيد عليك غادي نخليه ان شاء الله يكون شي ابوني ديالي يكون كادو. وهذا استعملته فريمون وي سي جو راشيت وي بيان سور ايفيدامون الى لقيتو مالوغوزمون مشيت كنشوف جو بونس كانت اديسيون ليميتي مي هذا فرانشمون سي اون توري الا عاودوا مازال جابوا حيت ليدل اش كيديروا واحد لا سيري كيجيبوا دي برودوي وكيدوز الوقت ومن بعد كيجيبوهم مره اخرى دونك الا عاودوا رجعوه جو كورير وناخذو فوالا. ندوزو دابا لي شوفو دونك بيان سور غيكونوا دي شامبوان اي دي سوان. دونك لو بروميير شامبوان هو هذا ديال ايف روشي هذا شامبوان بور لا بريونس انا جاتني لا بريونس سون بلوس صراحه ما بانش لي ريزولتا اكسبسيونيل هذا غير ريحته فريمون زوينه سون لو فري و كتحس براسك فريمون فاش كتستعملو كتحس il est doux pour le cuir chevelu يعني الفروه ديال الراس ارطب عليها الا غريس با هذا مكان مي بالنسبه لا بريونس ديال لي شوفو انا باليا سون بلوس فوالا جو راشيتو با ما غاديش نعاود نشريه. دوزيام شامبوان هو هذا كيراستاز ديال اكستنسيونيست هاد لا غام هادي خرجوها بور لي شوفو لون زعما كيطول الشعر. انا كنت خديتها من بعد لو كونساي ديال الكوافور كان ابليكا لي واحد لو سوان وقال لي خدي هاد لا غام هادي مزيانه مع لو سوان اللي درت لك في الشعر دونك دوكو خديتها هي وخديت الماسك ديالها شامبوان تقادا من الماسك باقي ما تقاداش. اسكو جو راشيت او با بوكو با فوالا بور المومون انا كندير واحد الشامبوان اخر مي علاش لا باش نقول لكم واش طواليه الشعر ولا لا جو بو با فريمون جوجي ناقص واحد لا بيريود تكون شويه طويله باش الواحد يقدر يحكم. كما كتعرفوا انه الطوله ديال الشعر كتختلف من واحد لواحد يعني اون موين كاين الناس اللي كيطولهم 1 سنتيمتر باغ موا سي لا موين يعني كاين اللي قل كاين اللي كثر. انا مالوغوزمون من الناس اللي كيطول قل يعني سا بوس 1/2 سنتيمتر باغ موا naturellement si j'utilise pas شي حاجه pour booster un peu on va dire الوصفات الطبيعيه ولا الزيوت ولا دي برودوي بحال هكا ديال que j'achète au commerce ما غاديش يطوالي دغيا دونك فوالا بوكا با غادي نعاود نشريه. واش طواليه شعري ولا لا وي طوال باسكو كنت قطعته العام اللي داز كاري بلونجون مي جو في با دير كو فورسيمون غراس على هاد لا غام هادي باسكو ما استعملتوش لونطون باش نحكم واش هو ولا لا فوالا هذا مكان. troisième شامبوان هو هذا ديال اير جاز جو سي باش كتعرفوا هاد لا غام هادي اللي هادي باغ كونطخ سبيسيفيك ديال طوال الشعر سي ان برودوي اللي ما كنلقاوش في ماغازان اونيكمون سور انترنيت كي ني با دوني مي انا الصراحه با ايكوتي جي لامبرسيون بور
être honnête avec vous باللي vraiment ça marche ماشي ما كنعرفهم ما كيعرفوني مي انا حاولت نقرا قبل ما نكوموندي قريت لي كومونتير وشفت كنقول داك الاشعارات اللي كيدوزو في الانترنت وهذه يمكن داكشي فيك مي انا بتاعي ليا مي par contre il faut pas utiliser que le shampoing il faut utiliser toute la gamme shampoing le spray et le masque voilà دونك هذا كملته دابا انا قلت لكم الشامبو اللي كنستعمل هو الثاني ديال هذا دونك سي لو دوزيام تيوب اي فوالا مي جي لامبريسيون صراحه الله انه ما فوا سا مارش فوالا سي تو بور لي شامبوين دابا غنقول لكم لي سوان ديال الشعر الوغ لو بروميير برودوي بروميير سوان هو هذا ديال هاد لا مارك اوسي ديال 3 minutes miracle franchement انا هذه سي اون امي ا موا انجليز هي اللي كانت اول مره نصحتني به قالت لي راه مزيان بالنسبه لي فريزوتي اللي شعرها شويه يتفريزا دونك قالت لي اون بلوس كتحط الماسك 3 minutes ابري ça laisse les cheveux et bien écoutez ça marche voilà le résultat attendu est là كيحيد لي فريزوتي انا خديت هذا الكبير 250 مل فيه بزاف ديال لي هذا ريكونستركتور هذا بور ريكونستروير داك الشعر المتقصف باش كيصلحوا انا خديت هذا لي شفو باش نقول لكم تصلح بلوس كو سا ça a l'air d'être mieux mais c'est pas vraiment exceptionnel mais par contre pour ce qui est enlever les frisottis كيحيد les frisottis vraiment deuxième produit soin هو سبراي ديال هير جاز اللي قلت لكم اللي خديته انا مع لو شامبوان هير جاز اللي نورمالمون كيطول الشعر فوالا ساهله ليا هذا كيكون فيه 200 مل وي جو في راشتي با بور لو مومون مي جو في راشتي توجور بور لي شوفو واحد البرودوي اللي فريمون جينيال انا جو ديكوفير با هازار هو هاد الكوماج بور لي شوفو ديال سيفورا خرجوا هاد لاغام هادي خرجات جو بونس العام اللي داز ولا العام اللي قبلو هذا على مونت نصايب بلا مونت بوافري بوريفيون وريكيليبرون فريمون هو كتهز بحال هكا بحال د لا كريم كتهز وكدير هكا في شعرك وكديطرغو كتحس بدوك الحبيبات اللي فيه بحال كيفركوا الفروه ديال الراس مي فريمون بعد كتحس واحد لو سونتيمون دو بروبر وكتحس بحال الفروه ديال الراس كتنفس مي فريمون اون بلوس حيت فيه لو مونتور لا مونت بوافري كتحس داك البيكوتمون يعني يستيمول كيحرك هذاك البصيلات ديال الشعر باش كيستيمولي الدوره الدمويه الشعر دونك حتى هو جو بونس حتى هو ما كتبينش يعني فيه انه لا بروميس انه كيطول الشعر مي لو فيت انه فيه لا مونت بوافري جو بونس انه حتى هو كيطول الشعر مي انا هذا جو راشيتو با وي جي ديجا راشيت الدوزيام هو عندي في بلاكا كيتسنى en attendant que je finisse mon shampoing. Et voilà, ça c'est un produit vraiment je vous conseille اللي حداهم سيفورا وبغاو un produit اللي génial pour changer un peu du shampoing وباش تصح شويه حتى الفروه ديال الراس هذا sans hésiter. toujours pour le soin غنوريكم واحد السوان ما تضحكوش عليا هاد لو سوان هذا لو ماسك ديال ماكاداميا خديت انا لو غران ماسك اللي كنستعملو انا والبنات. لي برودوي ماكاداميا جو بونس بلا ما حتى نهضر عليهم هما كيهضروا على راسهم براسهم معروفين. باغ كونطخ ماكاداميا لا بريونس elle est là يا rien à dire. شامبوان والماسك سورتو ديال ماكاداميا انا واحد المره لا كوافوز بقات قالت لي واو واش شوي سون فريمون بريون قلت لها سي الماسك ماكاداميا تيلمون غسلت شعري درت لي هذا لو ريفلي ديال الضوء بقى كيبان في شعري لا بريونس elle est au rendez-vous ما كانش الضحك. انا هذا فوالا كنت خديت لو غران فورما لا جو سوي سور دوطر سوان كوم جو سي دي ما غاديش ناخذو تو دو سويت en attendant j'ai recyclé هاد لا بواط هادي درت فيها كيف ريغاردي ترا الغسول بيان سور حمام مغربي ما يمكنش مغربيه ما يكونش عندها الحمام ما يكونش عندها الغسول في الحمام ديالها بلوتو. Donc voilà, je pense que j'ai fait le tour ديال les soins pour les cheveux. D'abord غادي نوريكم les autres produits. ندوزو دابا les soins corps et visage. واحد برودوي اللي كنت جبتو ليا ماما من لونجلتير كنت خديتو من دراغ ستور هادي ديال ناتشورالي راديانت حتى هو فيه دي نوت ديال
نصايب بلا feuille de thé. C'est une mousse pour le visage, c'est un gel lavant pour le visage mais en forme de mousse. فيها de la pompe هذيك كتخرج la mousse déjà mousse donc du coup كنحطو على الوجه وكنقيو وجهنا. ريحته زوينه كينقي فريمون. مي واش غنعاود نشريه ولا لا déjà c'est un peu compliqué parce que c'est en Angleterre. Soit il faut commander sur internet, soit il faut y aller. Pas tout de suite. Et puis voilà, moi je trouve que d'autres produits pharmaceutiques, Inch'Allah, je trouve que sont meilleurs. Donc ça, je rachète pas forcément. Mais il est pas mal. Hein. Pour le corps, le lait pour le corps, de la marque Rituals. مصايب بالسيريز. Donc Cherry Blossom. سميتو Magic Touch Body Cream. Il est pas mal. انا كان جاني في كوفري في نويل بيه ب لا موس ديالو وبالجيل دوش. Il est riche. Ce que je peux dire, il est riche. Je trouve la texture diallo très épaisse. ما كتجيش كتجي بحال كانت ملصق. بعد ملي كندير في الكور سي تري ايبي. دونك هي الريحه ديالو زوينه. وبالنسبه اللي كتكون الناس اللي عندهم البشره ناشفه بزاف وي نصحهم به هما. وكم الستيل ديالو بحال الشكل ديال لي بيغ بور لو كور. دونك il est très riche. Moi je rachèterai pas forcément. Donc voilà, خديتو جربتو mais voilà, sans plus. Toujours lait pour le corps, lait parfumé. هذا ديال Olympia. كتعرفوا كيكونوا لي كوفري بارفان كيكونوا معاهم soit des gels douche soit des laits pour le corps. Donc انا هذا كان فيه le lait pour le corps. فيه ريحه زوينه يعني بحال ريحه البارفان. باش كنديروه بحال ريحه البارفان وكيجيب لنا بحال il contient un peu d'alcool parce que فاش كنابليكيه لي كور بحال كيحرق. كون خارج من الدوش وتابليكي هاد لو لي هذا كيحرق. دونك Olympia déjà, je trouve que ça tient pas. Donc moi absolument pas, je rachèterai pas ça, pas du tout. Pas Olympia en tout cas. Toujours le même style, هذا ديال Thierry Mugler. Ça c'est mon parfum chouchou. Alien c'est un parfum spécial, on va dire. الريحه ديالو je dirais même unique. كاين اللي غتعجبو كاين اللي ما غتعجبوش. C'est pas tout le monde qui peut le porter. Mais Anna, c'est mon parfum chouchou qui est génie, Filmchta. C'est un parfum qui a du caractère, tout simplement. Voilà ce que je veux dire. Donc, Hada, bien sûr, comme j'aime le parfum, bah, bien sûr, le lait, je vais adorer. Ça picote un petit peu, c'est un lait اللي جاي مع البارفان. Mais la riha, je sais vraiment, on peut dire même pas le parfum, on peut dire le lait pour le corps. كتبصوكم الكسوه ديال فاش كتحيديها كتكون بحال خوات عليها القرعه ديال البارفان vraiment bien parfumé. Donc oui, je rachèterai pas forcément directement le lait mais un autre coffret avec le lait, oui. Toujours les soins pour le corps. D'abord je vais comme là les crèmes pour les mains. Donc première crème هي هذه ديال Sephora. هذه مصايبه بالبي دو غوجي. خرجوا هاد لي كريم في هاد لو ستيل هذا. عندي هادي وعندي في الكوكو وحده اللي كنتو شفتو الفلوق ديال الانيفرسير ديالي مصايبه بالباستيك. ميم زيتينش بزاف. سا هيدرات با بوكو مي سا هيدرات. فوالا ماشي بحال الستيل ديال لوكسيتان ولا ستيل ديال بودي شوب. دوك لي بتي توب هكا اللي كيكونوا سبيسيفيك ديال لي مان. ماشي اوسي غراس ماشي اوسي riche بحالهم. Mais ça fait l'affaire. Une petite crème dans le sac. Je rachète, oui, j'ai déjà racheté هذيك ديال la coco. Pas forcément هذه حيت دايرين بزاف ديال الاشكال غنجربهم pourquoi pas. Donc mais c'est une crème, voilà, pourquoi pas. Pour les mains هاد la crème Neutrogena غتقول لي واش عجباتك ولا لا. بنقول لكم شوفوا la preuve بان مشى عجبتني. j'ai adoré tellement j'ai utilisé jusqu'à la dernière goutte till the last drop. Vraiment لان هاد la crème elle est hyper riche. المشتا si je dois vous conseiller شي كريم ليدين هي هذه. زعما الا غنحط وحده في التوب 10 غتكون هذه هي الاولى. سي اون كريم كونسونطري
soulage et protège dès la première application. Vraiment انا واحد الوقت كنت واحد العام في المونتاج وعارفين في بلايص كيكونوا باردين كيكونوا اليدين هكا كيتشقوا داكشي. هذه اللي نفعتني فريمون. جو ريكوموند. وانا بيان سور ان شاء الله في المشتى غادي نعاود نشريهم ابسوليومون. توجور كريم بور لي مان. هذه ديال لا مارك هاندي. جو با سي فويي لو نون. هاندي كانت جات هي وهذه بواحد لو كوفري مع هذا لو بوتي جيل هيدرو الكوليك. وهذا سيتي لا غام لوف شيري شيري يعني ما شير سيريز. سي با غاف. دونك وي الريحه ديالو فنيونه. لا كريم با مال جايه ليجير بحال الشكل ديال لا كريم سيفورا. je rachète ou pas, je rachèterai Handy mais pas forcément la cerise, donc j'aimerais tester autre chose. Voilà. Soins pour les pieds maintenant. هاد les deux soins من Yves Rocher. شوف هادي ما كملتهاش فريمون مي تيلمون حطيتها على البرودوي تيرميني باسكو ما حملتهاش. هاد الكوماج هذا مصايب بالخزامه ديال الرجلين. pas mal, c'est un gommage tout simple mais bon il fait l'affaire mais sans plus. Voilà, c'est ce que je vais dire. ما غنعاودش نشريه. وهاد لا جولي c'est encore pire. je sais pas يمكن سي كيسيون دو d'habitude انا ما كنحملش لي كريم فورم دو جولي. هي كتحط كدير داك لي في كيسكول كيبردوا مي سون بلوس. ما كنحس بحال خويت الماء على رجلي ماشي درت لا كريم. دونك ما عجبتنيش حتى هي بسبب الخزامه. moi je rachèterai pas. من عند Yves Rocher toujours هاد الكوماج هذا اللي كانوا داروهم واحد العام خرجوا بزاف ديال لي ستيل j'allais dire les goûts mais on les mange pas. donc هذا ديال لابريكو سي gommage ou crème hydratante en même temps. je l'ai utilisé كنت خديت 3 ديال لي سورت الاخرين جو سي با فين مشاو. المهم خديت انا كنبغي باش انا وبلاد نجربو كناخذ توجور الا خديت شي حاجه بليزيور كناخذ 3 كوم سا كل وحده فينا نجرب حاجه اون سيشانج بور فوار اسكو سا في. ان توكا هذا ديال لابريكو كانت اديسيون ليميتي جو بونس اي طون ميو مي انا ما عجبنيش. دونك فوالا سا ابسوليومون با راشتي ميرو لا با دو تو. دابا غندوزو لي بارفان ou les senteurs. donc la première chose à vous présenter c'est هاد اللعيبه هادي. كنت وريتكم في الفيديو الاخر ديالي هاد لي زبيل اللي كنت خديت من عند بودي شوب. حتى هذا خديت ثاني من عند بودي شوب. هذا صندل وود اي جينجر. هذا مصايب بالصندل و سكينجبير مي لا لودور باش نقول لكم سي اون بومب اتوميك. ça sent trop bon. يعني كتحطها وهاد لافونتاج ديال هادو كدير جوج قطيرات هكا وكتشعل الشميعه وكتبارفومي لك لا بياس كامله. ça sent trop bon. هادي كنت خديتها من بادي شوب اللي في الفيلاج دي مارك مي موليش ما بقاتش في البادي شوب نورمال. قلبت عليها ما لقيتهاش مي هادي بيان سور شي لا روتروف مي نشريها بعينيا مغمضين. فريمون الريحه ديالها زوينه بزاف. دونك فوالا. Qui dit été dit brume. Bien sûr, في الصيف كنبغيو نبارفيمو لي brumes, c'est léger, ça sent le frais. Et bien sûr, quand on parle de brume, أول حاجة كتجينا بالنا bien sûr Victoria's Secret. donc هادي اللي غنوري لكم هادي ديال Pure Seduction. Pure Seduction c'est une pure merveille. هما كلهم زعما يا غير ندير لي بروم ديال Victoria's Secret وحده كتنسيك في الاخرى. مي هادو اللي كيكونوا توجور ستيل ان بو كولور روج كيكون فيهم فروي روج. جو سي با سكي دودون باسكو دايرين غير سميانه فراغرانس ميست ما دايرينش لو ديتاي مي ان توكا هذه الريحه ديالها غزاله. دونك هذه تسالات. واش غادي نعاود نشريها ولا لا؟ يس ابسوليومون وي. بور لو مومون المشكل اللي كاين حنا عندنا في مارسيل ما كاينش لو ماغازان ديال فيكتوريا سيكريت. صراحه كيكون ماغازان كيسهل عليك على الانترنيت تو كوموند تو اتون. سي ان بو شان. افون كنت كنسافر فاش كنت كنمشي لانجلتير كانوا في دوتي فري مي فوالا بور لا كوموندي جي لا فليم دو كوموندي صراحه. مي وي جو راشيت هاد بيور سيدكسيون. وي جو لا راشيت. دوزيام شوز اللي غندوي عليها سي دو بازيك اوسي ديال الصيف. تو سامبلومون ان ديودورون
هاد النختار هذا اللي داروه فيرسيون او دو كولون فرانشمون efficacité 48 heures رائع رائع بهذا المعنى. تو سامبلومون انا كيفكرني جو سي با واش نتوما كنتو صغار كنتو في العائله ديالكم كياخذوا لكم والديكم داك لي فار كبار ديك الريحه اللي كتبوغ بارفيمي توت لا فامي. اي باه حنا كان اما ديما كانت كتاخذها لينا دونك دوكو كيفاش كندير هذيك سا مابيل مون انفونس سي ترو د لا بومب. هذا فوالا سي كيجيب لها بحال دايره ديك كنا كنشدوها كنبقاو خو علينا تيرمون كان عندنا لو بيك فورما والواعره هي ديال مون فخير بون جو لو دي ما غاديش نقول شكون فيهم جيسبر كي با مون فولوار. كان في الليل كيمشي كيشد القرعه ديال الفا وكيخويها حدا الفلوس هذا ديالو كيقول لك باش ينعسوا حتى الملائكه. جو سي با انكور واش سي فري ولا لا فيرسيون ديالو ديال الملائكه اللي كينعسوا حدا الواحد اللي كيدير الريحه مي اون توكا كان ديما كيخوي لنا القرعه ديال الريحه ديال الفا كيكمل النص ديالها غير بوحدو هو معليش مسامحينك. Donc voilà, je ferme la petite parenthèse. Et voilà, هذا نختا il est très très bon. شي حاجه اللي ضروريه في الصيف ديودورون توجور يكون عندنا ديودورون. هذا غاشيت او با وي اون بلوس البنات عجبهم هذا. كنت خديت لهم دوف ما عجبهمش لان جات التكستور ديالهم جات ان بو كريمي ما عجباتهمش. هذا لود كولون وي اون بلوس في كارفور ماشي كندير الاشهار الكارفور حيت هو اللي قريب لي. جو بونس في لي ماغازان اخرين تاع ماكازينو اوشون يفرون la même chose je pense كيديروا دوك les semaines de beauté كيبيعوا هكا لي لو ديال دو acheter un offert ولا un acheter un offert donc voilà j'ai profité. هذا تسالا باقي الاخرين عند البنات دونك فوالا وي جو راشيت هذا نختا اود كولون وي. بيان سور الا كنتو كتبعوا لا شين ديالي دوبي ان مومون غتكونوا عرفتوا انني انا ادبت ديال ادوبت. vous voyez j'ai bien cherché le jeu de mots. donc هذا البارفان هذا ديال كوبانا ديال Adopt ça est blanc mangue je pense ils sont trop bons. الريحه ديالو c'est frais pour l'été. je rachète ou pas oui tout simplement parce que هذا en plus كيعجب بنتي مالك. هذا جو غارد لافونتاج اللي كيكون عند ادوبت هو انه فاش كنديو لهم هاد الفلاكون فيد كيحسبوا لك 20% على البارفان جديد. ديجا هو سي با شير باسكو لو بارفان بلو شير كيكون يدير شي 8 ولا 8.50 وتاخذ 20% سي توب كوا. دونك انا لي بارفان ادوبت توجور عندي مكيخطونيش في الدار. فوالا واحد البارفان اللي كنت خديت من عند ايف روشي هو هذا فلاور بارتي سميتو. كنت خديت منه جوج واحد مالك واحد الجيهان والصراحه انا اللي كملته ليها تالمو سونتي بون دونك فوالا باقي دابا غير ديال مالك. هذا ديال الجيهان انا كملته ils sont très très bons. واش غنعاود نشريه ولا لا tout simplement حيت c'était une édition limitée ما بقاوش عاودوا داروه c'est bien dommage parce que franchement ils sentaient très très bon. Et le dernier article ديال les produits terminés هو هاد الماسكارا ديال سيفورا. هذا لو فوليوم اوتر جوز فوليوم كان عندي في الكحل وكان عندي في الزرق. الكحل كنت كنستعملو سوفون لانه هو اللي كيخرج بيه. الزرق كنديرو مره لو بروبليم ماشي حتى تسالا البروبليم انه نشف فوالا مابقاش صالح فويي تك نشف فريمون دونك دوكو فوالا انا ديجا الا شفتو الفيديو اللي بقات خديت واحد لو بلو اخر بلو كلير عليه مي بون فوالا سي ان جور جي انفي دو مفير ماسكارا بلو راه عندي الثاني هذا جو راشيتو با نو حيت نشوف جو سي با واش لا فوت منو ولا في انا اللي ما استعملتوش بزاف مي فوالا نشوف سي جو تروف كو سي دوماج. فوالا كانت هذه هي الفيديو ديالنا ديال لي برودوي تيرميني. جيسبر نكون فدتكم في هاد لي برودوي اللي وريتهم لكم ولا بغيتو اي معلومات اضافيه على دي برودوي اللي وريت لكم في هاد لا فيديو vous pouvez me laisser des commentaires. Sinon s'il y a un produit que vous voulez tester qui est dans mes moyens bien sûr que vous voulez que je teste pour vous dites-moi aussi en commentaire. D'ici là نتمنى تكونوا بخير وعلى خير و je fais des gros bisous. À la prochaine. Quand tu sais d'où tu viens et qui tu es, tu sais où tu vas. C'est ça le slago. Slago, دايما كنقول للدراري ولادي نقول لهم écoute, il faut toujours savoir les pieds sur terre et les épaules sur la tête. Ah oui, pour savoir, pour qu'ils soient pas perdus dans la nature. Non, ça m'énerve moi comme ça. Mais alhamdulillah.